وفكرة شعر الرثاء تقوم على أن موت الأحبة يعني الفناء، فيصبح شعر الرثاء مجاملة للذين مضوا أو محاولة لامتداد البقاء. وشعر الرثاء اتفاق قديم تورط فيه الجميع، فتبذل فيه القوافي الدموع لكي تستدر البكاء، كأن جميع البكاء وفاء. وشعر الرثاء يهاجم من لم يموتوا إلى أن يموت، ويمدح موت الذين مضوا، ثم يرفع بعض الدعاء، كأن جميع الدعاء يلاقيه السماء. وشعر الرثاء دموع تعزي الأحبة كي يستكينوا بحكم القضاء، كأن جميع الدموع يعزي. قصيدة هذا المساء رثاء، وفيها من الشعر أكثر مما أريد وأكثر مما أشاء. قصيدة هذا المساء رثاء وليس أكثر رثاء. مديح، مديح تعب على المادحين، لأن المديح تلوث عبر السنين بكل خطايا الولاة وكل ذنوب الدراهم عبر زمان القصيد الجليل. أرى الشعراء تبالغ حينا وتكذب حينا، وتصدق في واحد من ألوف بيوت المديح. مديحك عرق على المادحين، لأن القصيدة قد تشرئب لتبصر لتدرك أكثر مما ترى العين. لكن مديحك مهما تضخم سوف يظل كوصف ضئيل إذا قارنوه بما شاهدوه، فيمسي مديحك مثل مقارنة بين شخص صحيح وشخص كسيح. مديحك عبء على المادحين فليس به من جديد. مديحك يمنع فضلك بعض المجاز، وأنت الفضيلة حين تلوح بشكل صريح. مديحك عبء على المادحين لأن البلاغة تلقي عصاها أمام الجموع ويحسبها الناس تسعى، ولكن صفاتك تلقف ما قد أفكنا كريشة وهم تواجه هبة ريح. مديحك عبء على المادحين لأن المديح افتعال الفضائل لا فعلها، فمدحك قول ركيك وأنت المقال الفصيح. مديحك عبء على المادحين لأن مديحك هجو لكل الذين ارتضوا نصف حرية أو كمال السجود، وليس المقام مقام الهجان. لذلك بعض المديح يريح، فمدح الضياء الجميل هجاء الظلام الخبيح. مديحك عبء على المادحين ولكن سأمدح في السريع. رأيناك نحو الشمس في الليل ساعيا، تعاندك الدنيا وما زلت ماضيا، كأنك سحب العدل فوق بلادنا فتعطش غيطان، وكم كنت ساقيا. حفرت بهذه الأرض مجرى تحرر ونهر زحوف الخير يهدر جاريا، فترسم بالأقوال خلدا محققا، وتمنح بالأفعال فجرا مواتيا، وترفل في ثوب من الحق سابغ، وغيرك يبدو بالرياسة عارية، ويهجى بك الأعداء رغم جيوشهم، ولم تك في يوم من الدهر هاجيا، وتقضي بإعدام الخفافيش جهرة، وحكمك ممهور ولم تك قاضيا، وتحسبك الأجناد تخشى سلاحا، وتبصرك الأحباب كالدرع راقيا، فتحسبك الأعداء بالبغض قاصيا، وتنظرك الأحباب بالحب تانيا.
تحيط بك الأحباب تحميك من ردى، وما زلت للأحباب بالحق حاميا، فتظهر في فعل الشجاعة آمرا، وتظهر في فعل التراجع ناهيا. رحلت ولم تترك فضيلة فارس، كأن جهاد الحبر ما كان كافيا. رحيلك لا يعطي الطغاة سكينة، فمنك غدا شعب الكنان. بربك كيف تكون الحياة كسلسلة من نكات، تمارس فيها الحياة وتمارس فيها الكفاح ولا تستكين، تواصل معركة الحق عبس وتضحك والسرطان يقطب منك الجبين، تزيد عليك الهموم وأنت تواصل دك حصون التجهم من خندق الضاحكين. أحس بأن رحيلك سخرية، نكتة، مقلب صغته كي تروح عنا بهذا الزمان الحزين. أحس بأنك سوف تفاجئنا عابرا باب قاعة تأبيننا، ثم تضحك منا تقول: ضحكت عليكم، سأبقى كأني رئيس لعين. إذا كان هذا مزاحا فيكفي، ووعدا بأننا سنضحك إن عدت فارجع لنا الآن يا سيد المسرح. تاني لو سمحت. بكاء. بربك كيف تكون الحياة كسلسلة من نكات، تمارس فيها الكفاح ولا تستكين، تواصل معركة الحق عبر السنين، وتضحك والسرطان يقطر منك الجبين، تزيد عليك الهموم وأنت تواصل دك حصون التجهم من خندق الضحكين. أحس بأن رحيلك سخرية، نكتة، مقلب صغته كي تروح عنا بهذا الزمان الحزين. أحس بأنك سوف تفاجئنا عابرا باب قاعة تأبيننا، ثم تضحك منا تقول: ضحكت عليكم، سأبقى كأني رئيس لعين. إذا كان هذا مزاحا فيكفي، ووعدا بأننا سنضحك إن عدت فارجع لنا الآن يا سيد السلام. الله يغرد مثل اليقين يشكك في شكنا، يغرد رغم نقيق الضفادع يعبو بكل الإذاعات مدفع قبح يصر على دكنا، يغرد بلبل حق وحسن فيغسل وجه الصبيحة من فوق شباكنا، ويبقى كبير الضفادع يبسم أن البلابل رجس يتوق لإهلاكنا. رويدك يا ملهم اليائسين التفاؤل، كيف زرعت التفكر في ضحكنا، وكيف رفعت الضياء لأفلاكنا، وكيف دفعت الضياء لأفلاكنا، وكيف رفعت الإرادة من دركنا، وكيف رسمت تحررنا في خريطة إدراكنا. بفضلك صار الشروق برغم تسلط إضلالنا ممكنا، كأنك جد وأحفاده